بكل المحبة والود، بكل التألق والإبداع، نقدم الفنان العربي الأصيل مرسيل خليفة وفرقته الفنية. وعدنا العاصفة. وعدنا العاصفة. وعدنا العاصفة. بتشد شوي please. شدوا هنا من واه. مساء الخير، أهلا وسهلا فيكم. منرحب بكل الجمهور اللي جاي من كل الأردن ومن دول العربية، وخاصة أهلنا بفلسطين. ونبدأ هذا الاحتفال بأغنية وعوب من العاصفة. وعوب من العاصفة أغنية عمرها 21 سنة. من 21 سنة لما لحنت قصيدة وعوب من العاصفة وقدمناها في حفلة جمعت حوالي 100 شخص، سمعوا يومتها الأغنية أو مجموعة الأغنيات، وبعض المحافظين اتهمونا أنه نحن عم نخرب بالغنية العربية، وقد حل لنا ذلك أثناءها. نحن اليوم رح نواصل هذا التخريب الجميل كي نصل كي نصل في هذه الأغنية إلى ذلك الأفق البعيد، علها أن لا تعود أبدا إلى ما كانت عليه. بحب أهدي هالغنية لصديقي الشاعر محمود درويش. وقبل ما نبدأ الأغنية، الخيار الموسيقي اللي شايفينه على المسرح هو الخيار الرباعي، الرباعي الوتري المؤلف من عودين وكمان وتشيلو. خيار موسيقي حبينا أن نحن نقدم هالأمسيات، يمكن شوي بوصل الموسيقى بنقائها. وبحب حيي زملائي وأصدقائي الموسيقيين الموجودين على المسرح، الأستاذ شربل روحانا والأستاذ أنطوان خليفة والأستاذ سركيش كوشكريان. بدنا قليل من الصمت، نحن جايين لنغني. وليكن لابد لي أن أرفض الموت وأن أحرق دمع الأغنيات الراعفة وأعري شجر الزيتون من كل الغصون الزائفة، وأعري شجر الزيتون من كل الغصون الزائفة. فإذا كنت أغني للفرح خلف أجفان العيون الخائفة، فإذا كنت أغني للفرح خلف أجفان العيون الخائفة، فلأن العاصفة وعدتني بنبيذ وبأنخاب جديدة وبأقواس قزح، ولأن العاصفة وعدتني بنبيذ وبأنخاب جديدة وبأقواس قزح، ولأن العاصفة كنست صوت العصافير البليدة والغصون المستعارة عن جذوع الشجرات الواقفة. وليكن بد لي أن أتباهى بك يا جرح المدينة، أنت يا لوحة برق في ليالينا الحزينة. وليكن لا بد لي أن أتباهى بك يا جرح المدينة، أنت يا لوحة برق في ليالينا الحزينة. يعبس الشارع في وجهي، يعبس الشارع في وجهي، فتحميني من الظل ونظراتي ضغينة. يعبس الشارع في وجهي، يعبس الشارع في وجهي، فتحميني من الظل ونظرات ضغينة. سأغني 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 للفرح، سأغني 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 للفرح. سأغني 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 للفرح، سأغني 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 للفرح، خلف أجفان العيون الخائفة منذ هبت في بلاد العاصفة، خلف أجفان العيون الخائفة منذ هبت في بلاد العاصفة، وعدتني بنبي وبأنخاب جديدة وبأقواس قزح، ولأن العاصفة وعدتني بنبي وبأنخاب جديدة وبأقواس قزح، ولأن العاصفة كنست صوت العصافير البليدة والغصون المستعارة عن جذوع الشجرات الواقفة. أجمل الأمهات التي انقضى أجمل الأمهات التي انتظرت ابنها، أجمل الأمهات التي انتظرت وعاد عاد مستشهدا فبكى دمعتين ووردا، فبكى دمعتين ووردا، ولم تنزوي في ثياب الهدى. أجمل الأمهات أجمل الأمهات التي انتظرت وعاد عاد مستشهدا فبكى دمعتين ووردا، فبكى دمعتين ووردا، ولم تنزوي في ثياب الحلال. لم تنتهي الحرب لكنه عاد، لكنه عاد، لكنه عاد، ذبلة بندقيته ويداه محايدتان. أجمل الأمهات التي انتظرته وعاد، التي انتظرته وعاد وعاد وعاد. أجمل الأمهات التي عينها لا تنام، تظل تراقب نجما يحوم على جثات في الظلام، في الظلام، في الظلام. أجمل الأمهات التي انتظرت ابنها، أجمل الأمهات التي انتظرته وعاد عاد مستشهدا فبكى دمعتين ووردا، فبكى دمعتين ووردا، ولم تنذوي في ثياب الحدى. لن نتراجع عن دمه المتقدم في الأرض، لن نتراجع عن حبنا للجبال. التي شربت روحه، فاكتست شجرا جاريا نحو صيف الحقول. صامدون هنا، صامدون هنا قرب هذا الدمار العظيم، وفي يدنا يلمع الرعب، في يدنا في القلب غصن الوفاء النظير. صامدون هنا في اتجاه الجدار الأخير، وفي يدنا يلمع الرعب، في يدنا في القلب غصن الوفاء النظير. صامدون هنا في اتجاه صامدون هنا، صامدون هنا باتجاه الجدار الأخير، وفي يدنا يلمع الرعب، في يدنا في القلب غصن الوفاء النظير. صامدون هنا قرب هذا الدمار العظيم، وفي يدنا يلمع الرعب، في يدنا في القلب غصن الوفاء النضير. صامدون هنا في اتجاه الجدار الأخير، وفي يدنا يلمع الرعب، في يدنا في القلب غصن الوفاء النضير. صامدون هنا، صامدون هنا، صامدون هنا. هلا نحن عندنا فرصة منيحة اليوم، هي انه التلفزيون عم ينقل مباشرة وفينا نقول كل شيء لانه ما في ينقصوا لنا اياهم اللي عم نقولهم اليوم. ما فيهم يلحقوا اصلا، ما فيهم يلحقوا. وبعدين مش بس عم ينقلوا على كل الدول العربية، يعني في بلدان نحن ما رحنا ولا مرة ما بيخلونا نروح يعني نغني، فهلا عم يسمعونا اليوم. يعني اللي بدي اقوله الليلة فيكم تفشوا خلقكم وتسمعوا كل الدول العربية. نرجع للرواق. أغنية أقدمها لذكرى أطفال مجزرة قانا. بطلب منكم بآخر الأغنية رجاء نعلن دقيقة صمت بدون ما نزقف بآخر الأغنية، بس نعلن دقيقة صمت احتجاج على كل هالمجازر اللي عم تحصل. طفل وطيارة. معلش ما بدها زقفة بليز، ما بدها زقفة. كان في مرة طفل صغير عم يلعب بالحارة، عم بيفتش عخيطان تيطير طيارة، واتطلع بالجو وقال مدري شو عم يلمع. شوفوا شوفوا طيارة جاي لعندي الطيارة. كان في مرة طفل صغير عم يلعب بالحارة، عم بيفتش عخيطان تيطير طيارة، واتطلع بالجو وقال مدري شو عم يلمع. شوفوا شوفوا طيارة جاي لعندي الطيارة. كان في مرة طفل صغير عم بيفتش عخيطان تيطير طيارة، واتطلع بالجو وقال مدري شو عم يلمع. شوفوا شوفوا طيارة جاي لعندي الطيارة. هي طيارة كبيرة ما بدها خيطان، وجوانحها أكبر من بيت الجيران. هي طيارة كبيرة ما بدها خيطان، وجوانحها أكبر من بيت الجيران. فرفح قلبه طار عجناح الطيارة، والسما الكلها أسرار حكيتله أسرار. فرفح قلبه طار عجناح الطيارة، والسما كلها أسرار حكيتله أسرار. كان في مرة طفل صغير عم يلعب بالحارة، عم بيفتش عخيطان تيطير طيارة، واتطلع بالجو مدري شو عم يلمع. شوفوا شوفوا طيارة جاي لعندي الطيارة. كان في مرة طفل صغير عم يلعب بالحارة، عم بيفتش عخيطان تيطير طيارة، واتطلع بالجو وقال مدري شو عم يلمع. شوفوا شوفوا طيارة جاي لعندي الطيارة. وقف بالساحة ينده رفقاته، كان هدير الطيارة أقوى من كل الأصوات. جمعوا الولاد وفاتوا بالبيت. وهزت البلاد قصة مثل الكذبة، والهدير تحول لدخان كبير، ومدري شو صار ودق النفير، والطيارة الحاملة قصص وأشعار شعلت الأرض وهدمت الدار، وهدمت الدار، وهدمت الدار، وطارت لحدود حدود الولدني، برق ورعود بتقصف عالدنيا. طارت اللعبة، طارت معها القصة، صاروا الولاد شقف من القصة، وطارت لحدود. وطارت اللعبة، صاروا الولاد شقف من القصة، والقصة مكتوبة عالصيحات الضيعة، والضيعة الهيوبة والعد مثل الشمعة، والقصة مكتوبة عالصيحات الضيعة، والضيعة الهيوبة والعد مثل الشمعة، والشمعة بتضوي والصرخة بتدوي، والشمعة بتضوي والصرخة بتدوي. آه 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 آه. شكرا. عندما نغني لأطفال جنوب لبنان أيضا نغني لأطفال العراق وأطفال فلسطين. ونتابع مع أميمة الخليل. من غنائية أحمد العربي تغني أميمة نازلا من نحلة الجرح القديم وبدون مرافقة موسيقية. يعني هذه الأنشودة بحاجة إلى صمت. نازلا من نحلة الجرح القديم إلى تفاصيل البلاد، وكانت سنة انفصال البحر عن مدن الرماد، وكنت وحدي. ثم البحر بين رصاصتين، مخيما ينمو وينجب زعترا ومقاتلين، وساعدا يشتد في النسيان، ذاكرة تجيء من القطارات التي تمضي، وأرصفة بلا مستقبلين وياسمين، وأرصفة بلا مستقبلين وياسمين. كان اكتشاف الذات في العربات، في المشهد البحري، في ليل الزنازين الشقيق، في العلاقات السريعة والسؤال عن الحقيقة، في كل شيء كان أحمد يلتقي بنقيضه. 20 عاما كان يسأل، 20 عاما كان يرحل، 20 عاما كان يسأل، 20 عاما كان يرحل، 20 عاما لم تلده أمه إلا دقائق في إناء الموز وانسحبت. يريد هوية فيصاب بالبركان، سافرت الغيوم وشردتني ورمت معاطفها الجبال وخبتني. يريد هوية فيصاب بالبركان، سافرت الغيوم وشردتني ورمت معاطفها الجبال وخبتني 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 خبتني خبتني. اسمحوا لنا نشكر أميمة على صمودها تجاه الأرضيات والفضائيات الملونة والاحتفالات اللي الغنائية اللي هي يعني ما ببين فيها إلا البخار والأضواء اللامعة. قدرت أميمة تصمد وتتابع نشاطها في الأغنية النظيفة وفي الأسود والأبيض. العائد. مررت أمسي. الشيشة في الجدار، وأقبل الأرض التي وطئ الصغار، وأقبل الأرض التي وطئ الصغار، ومررت أمس على الديار. عصفور طل من الشباك وقال لي يا نور. قلة انت من وين؟ قلت له جاي من وين؟ قال لي قلت له خايف من مين؟ قال لي من القفص هربان. قلت له ريشاتك وين؟ قال لي فرفطها الزمان. عصفور طلت من الشباك وقال لي يا بلبل خبيني عندك خبيني دخلك يا بلبل. نزلت عخده دمعة وجناحاته متكين، تهدى بالأرض وقال بدي امشي وما في. نزلت عخده دمعة وجناحاته متكين، تهدى بالأرض وقال بدي امشي وما في. ضميته عقلبي وصار يتوجع على جروحاته، ضميته عقلبي وصار يتوجع على جروحاته. قبل ما يكسر الحبس قلت له انت من وين؟ قال لي من السماء. قلت له جاي من وين؟ قال لي من بيت الجيران. قلت له خايف من مين؟ قال لي من القفص هربان. قلت له ريشاتك وين؟ قال لي فرفطها الزمان. عصفور طل من الشباك قال لي يا لولو خبيني عندك خبيني دخلك يا لولو. قلت له لا تخاف اطلع شوف الشمس اللي رح تطلع. اطلع عالغابة وشاف أمواج الحرية بتلمع. قلت له لا تخاف اطلع شوف الشمس اللي رح تطلع. اطلع عالغابة وشاف أمواج الحرية بتلمع. شاف جوانح عم بتزقزق من خلف البواب العلية، شاف جوانح عم بتزقزق من خلف البواب العلية، شاف الغابة عم بتحلق على جوانح الحرية. قلت له انت من وين؟ قال لي من السماء. قلت له جاي من وين؟ كما ينبت العشب بين مفاصل صخرة، وجدنا غريبين معا، وكانت سماء الربيع تؤلف. كما ينبت العشب يعني بالحقيقة يعني لازم يكون مدير مهرجان جرش كان لازم يعمل عقد معكم مش معي، لأنه أنتم عم تحيوا الحفلة. على الرق عباس شاهين. كما ينبت العشب بين مفاصل صخر وجدنا غريبين معا. كما ينبت العشب بين مفاصل صخر وجدنا غريبين معا. وكانت سماء الربيع تؤلف نجما ونجما، وكانت سماء الربيع تؤلف نجما ونجما، وكنت أؤلف فقرة حب لعينيك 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 غنيتها، لعينيك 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 غنيتها. أتعلم عيناك أني انتظرت طويلا كما انتظر الصيف طائرا مهاجر، فعين تنام لتصحو عين، فعين تنام لتصحو عين. كما ينبت العشب بين مفاصل الزهر، وجدنا غريبين معا، وكانت سماء الربيع تؤلف نجما ونجما، وكنت أؤلف فقرة حب لعينيك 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 غنيتها، لعينيك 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 غنيتها. تصيري بقربي يا كفا بكف. معا نصنع الخبز والأغنيات، صديقان نحن، صديقان نحن، فسيري بقربي يا كفا بكف. معا نصنع الخبز والأغنيات، حبيبان نحن إلى أن ينام القمر، حبيبان نحن إلى أن ينام القمر. أحبك حب القوافل واحة عشب وماء، وحب الفقير الرغيف، حب الفقير الرغيف. أحبك حب القوافل واحة عشب وماء، وحب الفقير الرغيف، حب الفقير الرغيف. كما ينبت العشب بين مفاصل صخر، وجدنا غريبين معا، وكانت سماء الربيع تؤلف نجما ونجما، وكنت أؤلف فقرة حب لعينيك، لعينيك، لعينيك غنيتها، لعينيك، لعينيك، لعينيك غنيتها. ونبقى رفيقين دوما، ونبقى رفيقين دوما، ونبقى رفيقين دوما، ونبقى رفيقين دوما، ونبقى رفيقين دوما. أغنية لإلكن. مرفوع الهامة أمشي، عشان مستعجلين خلينا على مهلك. في كفي. الشتايا سماء تمطر نارا حين حبا أحيا، في كفي قصفة زيتون وأنا أمشي وأنا أمشي وأنا أمشي وأنا منتصف القامة أمشي، منتصف القامة أمشي، قلبي قمر أحمر، قلبي بستان، فيه العوسج، فيه الريحان، قلبي قمر أحمر، قلبي بستان، فيه العوسج، فيه الريحان، شفتاي سماء تمطر منتصب القامة أمشي، مرفوع الهامة أمشي، منتصب القامة أمشي، مرفوع الهامة أمشي، في كفي قصفة زيتون وعلى كتفي نعشي، وأنا أمشي وأنا أمشي وأنا أمشي، منتصب القامة أمشي. اسمحوا لي غني غنية أنا هلا رجاء، دوري هلا. ريتا. خلوني بس غني مقطع منها وكفوا بعدين، مقطع واحد. لا معلش، ما بدها زقفة، ما بدها زقفة. الله.